Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va faire, Inch'Allah, la correction le passage 2019, partie diagramme de classe. On a bien sûr corrigé la question l'oula, diagramme de cas d'utilisation. D'abord, on dirait diagramme de classe. Donc, tu peux me l'examen il est facile, mais il faut dire attention parce que je ne des erreurs. Donc, on a une proposition de solution. Il y a فيها دي زيرور ماشي دي زيرور ناقصه شي حوايج ناقصينها غنقولهم لكم باغ اكزومبل لي شون هنا ما مكتوبينش في هاد لا سوليسيون ولي كارديناليتي لي مولتيبليسيتي ما كاينينش ولكن مهمين هادو بيان سور الاستاذ راه غادي ينقص لكم التصحاح نقدر نقص لكم نص النقطه على 10 النقاط يعطيكم غير 5 النقاط لان ما دايرينش لي شون وما دايرينش لي كارديناليتي وتقدروا ديروا حتى السميه ديال لي نون ديال لي اسوسياسيون اسكو زا كومبري. Donc, un établissement de formation professionnelle souhaite développer une application permettant de gérer son club de lecture. Donc, le club est constitué de membres. Les membres sont des stagiaires et a un directeur, un stagiaire. يعني غالبا هنا غيكون عندنا واحد لا كلاس ستاجير تيريتيو منها ديريكتور كلاس ديريكتور تيريتي منها كلاس ممبر. Donc, très bien. Donc, il possède des livres offerts par des personnes physiques. Donc, les personnes physiques, donc soit les membres du club, ou là, les autres stagiaires de l'établissement, ou là, ou des personnes morales, يعني les librairies. Donc, هنا الشباب من هذا النص راه بغينا نديرو لا بون كونسيبسيون. هنا بيان سور غتزيدوا تقراو باش تشوفوا بليس دو ديتاي ولكن غير ما هنا نقدر نقول يمكن كاين هاد لي كلاس هما اللي كاينين. دونك عندي لا كلاس ستاجير تتيريتي منها الكلاس مومبر والكلاس ديريكتور اون بليس عندي واحد لا كلاس بيرسون تتيريتي منها ستاجير وتيريتي منها لي ليبريري اذا كومبري. وعاد عندي واحد لا كلاس ليفر لان قلنا شنو il possède des livres offerts par des personnes physiques. دونك راه شلنا هنا دابا هذا النص الاول اللي قرينا دونك غيعطينا كلاس ستاجير تيريتي منها مومبر تيريتي منها ديريكتور وعندي لا كلاس بيرسون تتيريتي منها ستاجير وتتيريتي منها ليبريري. تري بيان. وعندي لا كلاس ليفر وشنو عندي اون بيرسون هنا شنو خصكم تكتبوا الشباب هنا دونك هنا صحوا معايا هاد لا سوليسيون. دونك هنا اوفر سميت لاسوسياسيون الوسط غتكتبوا اوفرير ولا اوفر يعني اون بيرسون اوفر ان ليفر. لان لاحظتوا هنا شنو قال لكم سميت il possède des livres offerts par des personnes يعني l'association غنسميها اوفرير ولا اوفر ولا اوفرير. Est-ce que vous avez compris? Très bien. Donc jusqu'à maintenant مزيان. نكملوا بيان سور قبل ما نكملوا لي كارديناليتي هنا ليريتاج بيان سور ما عندوش لي كارديناليتي ولكن هاد لاسوسياسيون خصها لي كارديناليتي بيان سور باينين. ان ليفر il peut être proposé par combien de personnes par une seule personne يعني دير هنا واحد جيت بيرسون واحد وجيت ليفر غدير ايطوال لان une personne peut proposer plusieurs livres غدير هنا ايطوال. faites attention donc لي كارديناليتي راه مهمين دونك واحد هنا وايطوال هنا. غنكملوا الشباب. Donc, on note pour chaque personne le nom. Donc, personne, la classe personne, هنا نساو مكتوبوها bien sûr في solution ما كايناش غتكتبوا le nom. يعني ديروا par exemple private ولا public لأن ما حدوش لينا في l'énoncé. Donc غديروا plus nom. Bien sûr type ديالو دو بوان غيكون string par exemple. Donc ما نساوهاش. Donc on ajoute pour les stagiaires هنا شنو عندهم numéro d'inscription et l'adresse. Donc les stagiaires غنزيدوا لهم le numéro d'inscription. Donc غتجيو هنا stagiaire plus ولا moins ماشي مشكل وغتكتبوا numéro inscription deux points غيكون التيب ديالو int par exemple entier. Bien sûr et pour les librairies ولا les libraires donc les librairies غنزيدوا l'adresse. Donc et l'adresse pour les librairies يعني تجي هنا librairie وغديروا plus adresse bien sûr deux points string. هادشي كامل ما درتوش بيان سور راه سون دي موان بيان سور مهمين لي كارديناليتي ولي champs ou les fonctions راه كانوا des fonctions bien sûr. Donc les livres sont loués aux stagiaires يكونوا membres ou pas يعني كاع les stagiaires
يقدروا يلويو ان ليفر de l'établissement à un prix fixe. On note également la date de location. دونك هنا كاين بين واحد بين لا كلاس ستاجير. هنا اش غنستنتجوا بين لا كلاس ستاجير ولا كلاس ليفر؟ كاينه واحد لاسوسياسيون غدير، لان سميت هذيك لاسوسياسيون سميتها لوي. وهنا واحد لا غومارك الشباب غادي نكون قلتها لكم في الكور ولا غنعاودوا نقولها لان باقي ما كملناش الكور الشباب. ملي تكون عندي واحد لاسوسياسيون تتكون تنسميوها بورتوز، يعني بورتوز دو شون، حامله للمعلومات. بحال دابا هاد لاسوسياسيون راه لاحظتوا لوي le stagiaire peut louer un livre ou à un prix fixe. يعني هذيك اللوكاسيون غيكون عنده واحد لو بري وعنده واحد لا دات دو لوكاسيون. ملي تكون هذيك بيان سور لو بري ما تقدروش ديروا لو بري هنا في ليفر. شي واحد غيجي يخطا ويكتب لي لو بري هنايا ودات لوكاسيون في ليفر، ولا يكتب لي في ستاجير بري ودات لوكاسيون في ستاجير. لا، هذا خطا، لان هاد لو شون ولا هاد كاركتيرستيك بري ودات لوكاسيون يعني الوقت ديال فوقاش غيكري هذاك الليفر، راه هذه خاصيه ديال هاد عمليه الكراء. لان قدر ستاجير واحد يكري الليفر ب 50 درهم، وقدر واحد ستاجير اخر يكري الليفر ب 10 درهم. يعني هذيك لو بري ديال اللوكاسيون، هذاك البري il dépend ديال الستاجير والليفر، يعني il dépend لاسوسياسيون. دونك ملي تكون عندي بحال هاد وتا لا دات ديال الكراء، الدات ديال اللوكاسيون elle dépend de l'association. اذا كومبري. ملي تكون عندي بحال هكا واحد لاسوسياسيون عندها معلومات تتسمى اسوسياسيون بورتوز، بحال هاد الحاله اللي حنا فيها، حسن تنديروها بحال هكا كوم اون اسوسياسيون اون كلاس، بحال هكا ترسموها كوم كلاس، نسميوها باغ اكزومبل لوكاسيون، وتنديروا هاد لي بوينتيي بحال هكا. بحال تنقول ليه دونك هاد لاسوسياسيون في الكود ديالي غتولي كلاس، وغديروا فيها بيان سور. ما تنساوش خصكم تكتبوا لي شون باغ اكزومبل موان ولا بلوس، غديروا بري لوكاسيون، وغديروا بلوس عاوتاني شون واحد اخر دات لوكاسيون غيكون دو بوان دات تايم. بري بيان سور غيكون فلوت باغ اكزومبل. ازا كومبري. دونك هذه مهمه، جو كخوا هضرنا عليها غابيدمون في الكور، غنعاود نهضر عليها في لا سويت ديال الكور ان شاء الله من بعد. تري بيان. دونك حنا غادي نكملوا لي نونسي ديالنا باش ما نخطئوا في حتى حاجه. Donc, le livre est caractérisé par un numéro unique appelé ISBN, un titre et un genre. Très bien. Donc, هنا شنو غنديروا عندنا في الليفر؟ غنديروا ISBN int, titre string, و ان جونغ هنا باش غنديروا باغ اكزومبل string. وهنا غومارك هاد القضيه ديال الجونغ، طبعا حنا ما ندخلش فيها في الديتاي. كاين اللي يقدر يبغي يديرها كوم كلاس بوحدها. غديروا واحد لا كلاس سميتها جونغ، وغديروا فيها باغ اكزومبل الشون واحد سميتو جونغ، وغديروا اسوسياسيون بين ليفر ا ولا افواغ ان جونغ. دونك هادي تقدروا ديروها الا بغيتو، حتى هي مزيانه في لا كونسيبسيون. نقدر نشرح لكم من بعد علاش هاد القضيه تقدر تكون حسن، ولكن سينو ما ندخلوش في الديتاي. دابا بالنسبه لنا جونغ صافي نديرو غير شين د كاركتير هنا جونغ. من بعد سي قلنا واحد لوكازيون نقدروا نهضروا عرفتي على جونغ بحال واحد لادريس. لادريس هي بعض المرات كما قلت لكم في الكور نقدروا بحال دابا اون بيرسون اون ادريس، نقدروا نديروا ديك لادريس كلاس بوحدها. راه كانت هذيك لادريس باغ اكزومبل مهمه وعندها واحد المعلومات ديالها. نفس حاجه بالنسبه للجونغ، لان ملي تشيل واحد البيبليوتيك باغ اكزومبل هذاك لو جونغ ديال باغ اكزومبل لي ليفر باغ اكزومبل جو سي با لي ليفر سيونتيفيك، هذاك السيونتيفيك هذاك لو جونغ اللي امبورطون غيكونوا بزاف لي ليفر عندهم نفس لو جونغ. في هذه الحاله ملي تكون عندنا هذاك واحد لو شون تري امبورطون ويقدر يفاكتوريزي ليا بليزيور كلاس، تنقدروا نديروا واحد كلاس بوحدو. في لا كونسيبسيون تقدر تكون مزيانه بحال السيل ديال ادريس، بحال السيل ديال جونغ بحال هكا. سينو حنا غنديروا هنا غير الشون بحال هكا، غنسميو قلنا جونغ التيب ديالو سترينغ. دونك عندنا اي اس بي ان، عندنا جونغ التيب ديالو سترينغ، وشنو عندنا اخر قلنا ان اوتر شون هو لو تيتر. ما تنساوش لو تيتر حتى هو سترينغ. دونك غادي نكملوا الشباب. Donc, le club anime des séances de discussion au profit des membres. يعني les membres, شنو غنقولوا؟ Les membres participent à des séances de discussion. On note pour chaque séance, يعني كل séance de discussion, elle concerne واحد le livre. يعني عندك les membres بيناتهم غيكونوا يهضروا على واحد le livre. Ils discutent. يعني غتكون واحد نقدروا نديروها كلاس discussion. وهذيك لا كلاس ديسكسيون elle appartient à un ولا il concerne un livre. وتكونوا عندها واحد لي مونبر اللي بارتيسيب هذيك لا كلاس ديسكسيون. اون بليس هذيك لا كلاس ديسكسيون علاش حسن نديروها كلاس ما نخليوهاش اسوسياسيون؟ لان عندها واحد لو شون بورتوز. هذيك الديسكسيون عندها لا دات دو رياليزاسيون، وعندها لور دو ديبي، وعندها لا دوري. يعني هذيك الديسكسيون عندها ثلاثه د المعلومات.
date de réalisation عندها l'heure de début وعندها la durée. ملي تكون عندي قلنا واحد لاسوسياسيون، حيت كاين شي واحد في الاول راه ما كملتيش قرايه مزيان غتقول لي دابا مومبر ديسكوت لي مومبر ديسكوت سور ان ليفر، تقدر دير ليها اسوسياسيون عاديه، واحد التخي واحد الخط بين مومبر وليفر. ولكن اون فوا قال لك هذيك لا كلاس هذيك الديسكسيون مهمه وعندها دي شون، عندها قلنا اور ديبي وعندها لا ديوري، وشنو قلنا اخر عندها دونك اور ديبي وعندها لا ديوري وعندها لا دات، دونك ولاو عندها دي شون ولات بورتوز. يعني تقدروا ديروها بحال الطريقه اللي درنا لوكاسيون، دونك تديروا مومبر واحد التخي علاقه اسوسياسيون بين مومبر وليفر، تديروا بوانتيي وغديروا سيونس دو ديسكسيون وغتعطيو هذوك ثلاثه المعلومات اللي قلنا. والطريقه الثانيه هي صحيحه، تدير بحال هكا كلاس ديرها كلاس بوحدها وتديرها بعلاقه مع مومبر وعلاقه مع ليفر. حتى هاد القضيه ديال لوكاسيون راه هي صحيحه، تقدر ديرها كلاس بوحدها وديرها عندها علاقه مع ستاجير وعندها علاقه مع ليفر. ونسيت واحد القضيه الشباب ما قلناش لي ملتيبليسيتي مهمين قبيله. ان ستاجير بو لوي كومبيان دو ليفر، شحال ما بغا، يعني ندير هنا ايطوال. وان ليفر بوتيتر لوي باغ بليزيور ستاجير، كل مره غيقدر ياخذوا ان ستاجير، حتى هنا غندير ايطوال. ولكن هنا الشيء درنا لا كلاس لوكاسيون بوحدها ودرنا بعلاقه مع ستاجير بوحدها وعلاقه بوحدها مع ليفر، لي كارديناليتي الشباب لي ملتيبليسيتي غيتبدلوا. تبعوا معايا لان غتولي دابا لوكاسيون ال كونسيرن كومبيان دو ستاجير واحد، حيت شنو هي لوكاسيون؟ عمليه اللوكاسيون هي كراء واحد، كل كراء ورقه ديال الكراء ابارتيان ان سو ستاجير وان سو ليفر. يعني راه مشينا ترجعنا هذه كلاس بوحدها ودرنا علاقه هنا بوحدها واسوسياسيون هنا بوحدها، غتولي من هذه الجهه واحد جهه ستاجير، ومن جهه لوكاسيون ايطوال لان ستاجير يقدر يدير بزاف ديال لوكاسيون. وبين لوكاسيون ليفر غتولي جهه ليفر واحد لان لوكاسيون ال كونسير ان سول ليفر، وجهه لوكاسيون ايطوال بليزيور لان ان ليفر يقدروا يكريوه بزاف، تكرا بزاف المرات. دونك فهمتوا الشباب؟ دونك راه بغيتو تحولوا هذه لدوز اسوسياسيون بحال هكا كلاس عاديه دوز اسوسياسيون، غدير هنا واحد ايطوال واحد ايطوال. راه بغيتي تخليها كما درنا تتسمى كلاس داسوسياسيون، تخلي اسوسياسيون وحده ودير عليها كلاس ديالها، غدير هنا ايطوال وهنا ايطوال من جوج جوايه. نفس الحاجه بالنسبه لهنا الشباب. دابا مومبر راه المثال راه بحالو، دابا حنا عزلنا نديرو كلاس وحده. غنفكروا ان مومبر شحال يقدر يبارتيسيبي من ديسكسيون ايطوال، لانه جي ديسكسيون غتكون ايطوال. وديسكسيون شحال فيها من مومبر؟ قال لك بزاف، يعني حتى شي مومبر غتكون ايطوال. ديسكسيون سور كومبيان دو ليفر؟ قلنا واحد. ديسكسيون ديسكوت سور ان سول ليفر في لينونسي، غندير هنا واحد جهه ليفر. وليفر شحال يكون نقدر من ديسكسيون ديسكوت هذاك لو ليفر؟ يقدر يكونوا بزاف، يعني غدير هنا ايطوال. دونك فيت اتونسيون معايا، الله يرضي عليكم، لهذا الشيء ديال لي كارديناليتي انا تنشرحهم اورالمون، ولكن نتوما قيدوا معايا. تري بيان، غادي نكمل الشباب. ما تنساوش قلنا لي شون 3 شون هنا بورتوز. دونك نكمل. Très bien. Le directeur et les membres se connectent à l'application moyennant un email et un mot de passe. Donc, هنا عندنا لي ديريكتور ولي ممبر خصهم واحد ليميل، عندهم ان ايميل باردون وعندهم ان مود باس. غنقدروا نديروهم هنا بويسكو هاد لي دو تيريتيو من ستاجير، نقدروا ستاجير شنو نزيدوا ليه الشباب؟ نزيدوا ليه ايميل ونزيدوا ليه باسورد. بلاص ما نديروا هنا ايميل مود باس ونديروا هنا ايميل مود باس جوج مرات، بويسكو هما تيريتيو من ستاجير غنفاكتوريزيهم نحطهم هنا في لا كلاس ستاجير. دونك ايميل و باسورد. دونك اسكو زا كومبري؟ ركزوا معايا. بيان سور ايميل سترينغ و باسورد تيبغى غيكون سترينغ. دونك جو كخوا جيري. وهاد القضيه ديال الايميل والباسورد صراحه نقدروا ديروهم في الدياغرام دو كلاس، نديروهم حنا دابا الدياغرام دو كلاس ماشي مشكل، ولكن نقدروا يتجراو بوحدهم من بعد لي زابليكاسيون، لان لا جيستيون ديال لي مود باس ولا ديال لي سيسيون تيقدروا يداروا من بعد في لابليكاسيون بوحدهم، فواحد تقدروا ديروها بازوم كلاس يوتيليزاتور مع فيها لي زانفورماسيون ديالها من بعد. سينو حنا غنتبعوا نديروا هنا ماشي مشكل في لا كونسيبسيون ديالنا. تري بيان. دونك من بعد هادشي اللي بقى غير داكشي ديال الدياغرام ديوز كيز، تيشرح لك لو ديريكتور دو كلوب بو جيري لي مومبر انسي دو سويت، هنا لي سيونس انسي دو سويت. هادشي ديال هذا غير لي فونكسيوناليتي ديال لابليكاسيون ماشي ستركتور. دونك لي ستركتور هما تيعطوك شنو هما لي كلاس، شنو هما لي شون ديالهم انسي دو سويت. هنا غير لي فونكسيون. هاد لي فونكسيون تينفعونا كما عقلتو تينفعونا فين؟ في الدياغرام ديال لي كا ديوتيليزاسيون. دونك هذا هو السوليسيون ديال هاد ليكزامان.
من بعد غادي نديرو ان شاء الله الفاريون 2 ديال هاد ليكزامان 2019، وغنديرو حتى 2018 فاريون 1 فاريون 2، وغنديرو حتى ليكزامان 2016 باش تفهموا مزيان لي دياغرام دو كلاس. وغنكملوا واحد لي نوسيون في الكور ما كملناهم ديال دياغرام دو كلاس، ونتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.